جيو الدريات، جيبكم لواحد الصالون تاع المراه العربيه. فين الموقع ديالو؟ كاين في الموالح، فين؟ على الشارع العام. شفتوا، انا نصور لكم دابا الموقع وغادي نصور لكم فين كاين الموقع، غادي نعطيكم les détails ونعاود تابعوا معايا باش تشوفوا شنو اللي كاين عندهم عروض وشنو هو الصالون كيفاش داير والخدمات اللي فيه. مرحبا بكم الدريات، يلا بارطاجيو. وبالنسبة للدريات، الصالون هو هذا، المراة العربيه. وين؟ في الموالح. شفتوا سيتي سنتر وانتم جايين كانكم رايحين برج الصحوة تجيكم شيشة تشيل، مطعم نجوم الثلاث. شو الموقع؟ في البناية هذه في الدور الاول. دابا غادي نطلعوا من البوابة وغادي نوريكم وين الصالون فين كاين وشنو هو العروضات اللي عندهم وشنو اللي كاين. نعاود معكم موقع شيشة تشيل، وانت رايح لبرج الصحوة جاي من الخوض رايح على الشارع العام، شيشة تشيل. هذه الصيدلية اللي كاين هنا، سيتي سنتر، راه هو سيتي سنتر. تتفوتوه على اليمين ديالكم، سيتي سنتر على اليمين ديالكم، تدخلوا لشيشه تشيل. شيشة تشيل هذه، مطعم نجوم ثلاث، المرأة العربية. ويلا ندخل من هنا من الباب ونشوف شنو اللي عندهم في الصالون. مرحبا بالجميع في الطابق الأول. تواصلوا على الرقم، غادي نحط لكم الرقم تواصلوا عليه، ومرحبا بالجميع. بالنسبة في الدور الأول كما طلعنا، الدور هو هذا، الأرقام التواصل هو هذا، مركز المرأة العربية للتجميل، ها هو الأرقام، سكرينيهم باش تواصلوا مع الصالون ونشوفوا شنو اللي عندهم. الصالون راقي، مولاتو مغربية، وتنتمنىكم تزوروا الصالون هذا، شي حاجة روعة روعة. الرقم التواصل. بسم الله، حنا داخلين هذا الدور الاول، الشقة رقم 11. الارقام تاع التواصل هما هادو. مرحبا بالجميع. دابا نوريكم الصالون كيفاش داير من الداخل. مرحبا بكم عند الاخت المغربيه. الصالون ديالها هو هذا. كما تدخلوا على اليسار عندك هذه الجلسة ديال الاستقبال فين كاينه هنا، ما شاء الله تبارك الرحمن. عندكم هنا الاستقبال، هذا الاستقبال réception. عندكم هنا فين كاين ديك المواد ديال زيت اركان وداكشي، نتوما عارفين الحريم. هنا ديال التسريحه ديال الشعر والاشياء هذيك، هنا فين تيخدموا الشعر. مرحبا بكم. هنا الحمام المغربي، غادي ندخلوا نشوفوا الحمام المغربي. شفتوه، حمام مغربي على اصوله، داكشي ديال الحمام، الصابون البلدي وال داكشي، انتم تعرفوا الاشياء هذه ديال الحمام المغربي. ما شاء الله تبارك الرحمن. شفتوه، كما تشوفوا هذه بلاصة تاع المساج ديال ال facial وديال الحلاوه، هذه بلاصة هنا غرف خاصه. مرحبا بكم عند الاخت، وتواصلوا على الرقم يرسل لكم ال location وما هو يقصروا معكم. وللعلم انه حاطين عروضات في الانستغرام، انا غادي نحط لكم الانستغرام ديالهم، ودخلوا في عروضات، اي حاجة بغيتوها عندهم عروضات فيها. مرحبا بكم. طبعا هذا قديم ما شاء الله، معروف وغني عن التعريف، صاحبته مغربية. تواصلوا معاه على الرقم هذا تاع التواصل، وتبعوا الفيديو الاخر في الانستغرام. تواصلوا، دخلوا على الانستغرام فيه العروضات. انا العروضات ما عادش نحطهم لكم في الفيديو، دخلوا انتم على الانستغرام ديالها وشوفوا العروضات اللي كاينين وتواصلوا معاه، ترسل لكم الانستغرام ديالهم. ومرحبا بكم جميعا، مرحبا بالجميع، الله يحفظكم، وبارطاجيو الفيديو باش يوصل للناس. ومرحبا بكم عند الاخت المغربية، والله يسهل على الجميع.